اه مسكين، الله يرحمه. واش مات بالكوفيد نيت؟ الكوفيد، اه. اه، الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه، اللهم لك الحمد. والوليدات ساكنين معاك دابا؟ عندي بنيه ساكنة معايا، بنتي الصغيره. الوليد. شحال في عمرها؟ عندها 11 سنه، غديرها في شهر 7 ان شاء الله. 11 سنه، الله يصلحها لك. يا ربي امين، الله يسلمك. وانت هاد الراجل اللي كتقلبي عليه، شحال خصو يكون في عمره؟ ما يفوتش غير 50 وما يكونش صغر مني. يعني من 47 ل 50. آه. من 47 ل 50، وخصو يكون في اوروبا حتى هو. يكون في اوروبا، ماشي ما كيهمش فين كاين، المهم يكون غير في اوروبا. يكون غير في اوروبا. واخا، الناس اللي في اوروبا واللي عندهم من 47 عام ل 50 عام، يكتب لي السن اللي عنده ما بين 47 و 50، ويكتب لي من بلاد في ايطاليا، في اوروبا مثلا. في اوروبا. الا عندك 47 كتب 47، عندك 48 كتب 48، وكتب البلاد فين كاين انت في اوروبا. من 47 ل 50، هذا النداء كيخص الناس من 47 عام ل 50 عام، من 47 عام ل 50 عام. اللي عندهم من 47 ل 50 مع مهتم بهذه السيدة على سنة الله ورسوله، مرحبا، يكتب لي تعليق ونطلعوا. شكون اللي عنده من 47 عام ل 50 عام؟ طلع اخويا. السلام عليكم. السفقي، الله يلعن وطب امك. فاقد الشيء لا يعطيه. اش غديري ليه؟ هادشي مربي هو في هادشي، هو كيسمع امو كتقولها وبا كيقولها، رضعوها ليه في الرضاعه، رضعها في البزوله، ما يقولهاش. تربى عليها مني كان صغير، هو كيسمعها من باه ومن امو ومن اختو اللي كتجي من الامارات. واش غيدير؟ هو سمعها من الصغر وكيبقى كيعاود فيها، بحال ديك دادوش دادوش، هو علموها لي مع دادوش. الله ينعل الطيط، تعلمها وصافي، بدا كيبقى يقولها تيموت. ملي غيبغي يشهد ما تخرج ليه الشهاده، تخرج ليه الله ينعل الطيط، وغيديه الله عنده هو كيقول الله ينعل الطيط. حتى غيلقى واحد الناس كيتسناوه تما يكرموه مزيان، تهلاو فيه. لا اخويا، من شب على شيء شاب عليه. واش بغيتي تتسنى من شي واحد هاد الناس مثلا غيتصلي على النبي ولا غيذكر الله ولا غيقول هادشي اللي كبر فيه هو. شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ شي راجل، ماشي شي ذكر بحال هذا. هذا ذكر طلع دابا من الذكورة اللي موجودين كتار.